الله يبارك. اسمك انت؟ ادم. هذا شكون؟ هذا جدك اسمه؟ جدك عمر. شنو قلتو؟ فاضل. إيه الله يبارك. أنا جايك. إيه. مرة نجيبو لنا. ثاني ندير la crème منها. La crème هنا. إيه. زفريت la crème. شنو هذا عمر هنا؟ Les crêpes. Les crêpes استنى شوف كيفاش هذا. Spécialement les crêpes. هذه وهذه. Les crêpes. هذه طيب les crêpes. ايوا مطلوبين هذو زعما مطلوبين في الشباب وذاك. مليح عمر. روح من هيها. هي سرواح. هذه جيت. السلام عليكم. لا ايوه صافي عمر، هذه salle familiale، صالة عائلية. إيه. ويجوا الناس لهنا. ايوه يا هل يا سيدي. ها simple. ايضا من حلي هذا، تشوف حلي هذا عمر. هذه القائمة تاع المأكولات والمشروبات. اسمع روحك. ايوه كاين زوج. إيه. الله يبارك. كاينة داخلة ثما. روح ديري. الله يبارك. نظافة. نظافة الله يبارك السر. هذا اللي هنا المطبخ تاعك. ايوا ما شاء الله. شفته؟ les fruits منا الحوايج. نظافة عمر اساس نظافة يا خي. هي النظافة هي اساس كل شيء. شفت ال matériel كامل عندك، التبريد كله. ما شاء الله ما شاء الله. هنا شوف الله يبارك matériel نظيف كيما بك. هذا ال four. ال four هذا اللي هنا. هذيك اللي فيه كوكيرا. ايوا très bien. وجانا وقايم بها الله يبارك. اش راك لاباس؟ الله يحفظك. خليني نحكي هذيك من ظهرك هذه منا. ايوا شكرا زيدي. لهنا راه مبريباري الله يبارك. مبارك. هذا تاع واش راه وليدي؟ لاباس خير. يا وجبنا هذه حاجة عمر الله يبارك الله يبارك يستر. نظافة يا اخي. ها؟ الاساس النظافة. ايوا. النظافة هي كلش. وتعلمتوا هذه مع الشيخ عمر. هاو ينسيستي على النظافة والو اللعبة. ها يقول لك خدمة المواطن هي كلش. ويه الله يبارك ما شاء الله. دوك préparer. ها؟ راح préparer jus. الله يبارك ما شاء الله. وهذاك ال matériel تاعك لهنا الفوق. Les produits. هذا راه كلام مطلوب من الناس. ها الله يبارك يستر. كريمة نقلب عمر من نقلب. وهذو هنا شنو نعت لي هذو هنا نعت لي هذو هنا تاع كوكاو. هذا تاع كوكاو. حاجة فيها حاجة. اي معليش. هذو زيدوا مع la crème للناس، كل واحد وش يحب. هذا ال pâtisserie. لاباس وليدي. لاباس عليك ما شاء الله. الله يبقى يستر. هيا ديري لي bye bye. يا الله يبارك ما شاء الله. الله يبقى يستر الله يبقى يستر. هاني مع الحاج عمر. هاني مع الحاج عمر وليدي.